الخوت، بزاف ديال الناس كيسولوني على هاد القضية ديال انه كيدير abonnement وتيمشي ليه يومين 3 ايام، تيسالاو ليه السوايع، تيسالي ليه كلشي. انا بغيت نوصل لكم واحد المعلومه، ان بزاف ديال الناس كيجيوهم واحد les messages فيهم شي ارقام، مثلا 17 00 ولا 124 ولا 250 ولا 001. كيجيو هاد الميساجات وكيدخلوا لهم التليفون على اساس انهم راه مشاركين في واحد الطومبوله ولا مشاركين في واحد العرض، كيبدا يتقطع عليهم من الشهر للشهر. كيكون فيه واحد ال prix، داك ال prix راه كيتقطع لك automatiquement من l'abonnement ديالك. في المثال، انك نهار واحد كتسنى ان الساعة تدخل لك ديال l'abonnement، كتدخل الساعه، كتهضر بها الو الو، 2 دقائق، 3 دقائق، كيقول لك رصيدكم غير كافي. انت كتقول ما يمكنش، انا عندي ساعة وهضرت 2 دقائق ومشى ليا ال solde. راه ال solde سيدي راه كيمشي ليك في هادوك الميساجات اللي كياخذوا لك ال solde، وهادوك كيتسموا les spams. هادوك هما اللي كياخذوا لك سميتو الساعة ديالك، كتسالي لك، ما كتبقاش عندك الساعة وكتضيع في l'abonnement ديالك. لهذا الناس اللي كي عندهم هذا المشكل ما عليهم غير يتصلوا ب 220 220 ويحاولوا يقولوا لهم باش يديزاكتيفيو لهم هاد l'option هادي ديال دوك الميساجات اللي كيدخلوا لهم. ماشي هما اللي سميتو كيدخلوا لهم دوك الميساجات عاديين، هما اللي تيدخلوا لهم، يحاولوا يديزاكتيفيهم، او الا شي واحد كيعرف يدخل ال message ويدير la réponse ويكتب stop كبيره، يدير stop ويصيفطها لهم باش ما يبقاوش يعاودوا يدخلوا لي دوك الميساجات. وشكرا.